حمودي، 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 قوم، صارت الساعة 8، قوم لك قوم. اوف، اي هسه قعدت، هسه كل يومين تريق، شنية؟ ولك قوم. اي قعدت هسه. هسه شو قعدوني وماكو ريوق؟ هاك هذا الريوق، سويت لك طماطم بياض. هو سلة طماطم، ما احب الطماطم، عليه ما اريد. خاب هاي الطماطم زين تسوي دم، شو تريد بالله بعد؟ اريد كيكة وعصير. خاب ظل انت الولد يبكون بكي على الاكل وهو يريد الكيكة وعصير. منو؟ هذا عادي حمودي يطلع يلعب ويانا طوبة؟ حمودي قوم، جاك صاحبك، اطلع العب وياه شوية، حرق دمك، قوم يلا قوم، كافي تليفون. قل لي ما يريد يطلع، ما اريد، اريد اباوع على ابطال الكرة. خاب تظل تلعب، خبلك هاي سبيستون. ليش الساعة هسه؟ جوعان. حمودي، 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 ليش ما تحب تاكلني؟ آه آه آه. أنا وين؟ يما. ايه هي هاي نقصت انه بيطلع التلفزيون بالوان. مرحبا، كيف حالكم؟ انا عامر. واو عامر. شب، انا زعلان من يمك. ليش، ايش سويت اني؟ يعني بشرفك صدق تحكي؟ شلون امك تصيحك تقول لك العب طوبة وما تقوم تلعب؟ يعني انا كل شيء عندي عادي، بس ما تطعن بالطوبة اللي انا اعشقها. لهنا وبس، لهنا وبس. تدري اني من كنت بقدك ما كان عندي لا موبايل ولا ايباد. بعد شلون كنت تقضي وقتك؟ كنت اطلع العب ويا اصدقائي، وظليت اتدرب لحد ما انشأت فريق النسور، وخذنا مباريات هواي، وفزت بكأس العالم، وبعدين صرت مدرب وفوزت الفريق كأس العالم مرة ثانية. هذا النجاح، النجاح مو قاعد لي 24 ساعة على الموبايل. بس الموبايل هم بيه شغلات مفيدة. اي صحيح، الموبايل بيه شغلات مفيدة، بس انت لازم تنظم وقتك. الموبايل إله وقته واللعب إله وقته. يعني هسه انت بهيج عمر المفروض اهلك يراقبوك، يعلموك الصلاة، يطلعوا لك محاضرات مال الشيوخ، يعني يعلموك بالدين، ينظمون وقتك. يعني انا هسه انت مقهور عليك لما جاي تحس بطفولتك. ليش؟ يعني شو اقول لك؟ مثلا انعزالك عن الدنيا، لو ما حد مفرغ لك وقته. يعني انا معجبني امهات هاي الوقت، بس يصير عندهن ابن يجيب الايباد ويلزقنا بوجهه، انا مود بس يخلصن من يمه. ولا تتبطل عن اللعبه، لانك هواي غيرك حصل عليهم اللقمه. حمودي، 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 حمودي. ملتهبة. لك حمودي قوم، جاك صاحبك، العب ويا طوبة، يلا قوم. يعني كل شيء اللعب بطل عن الطبع اللي انا اعشقها. للدرس، للدرس، ما اريد. شلبت، شلب الشاقة.